عندك مشكل ديال السعال الحاد او الكحة الجافة او الناشفة مصاحبة بألم في الحلق، وكذلك عندكم مشكل ديال بحة الصوت وصعوبة في التخلص من البلغم، ما عليكم الا تبقاو معايا حتى الاخير باش تكتشفوا هاد الكاس العجيب مكوناته طبيعية غادي يهنيكم من هاد الامر باذن الله عن تجربة. من اول يوم غتحسوا بتحسن. خليكم معايا للاخير، ما تمشيو فين، ويلا نبداو على بركة الله ونكتشفوا المكونات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحصة الجديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. رجعت لكم اليوم فيديو جديد وواحد الوصفة فعالة مجربة مني شخصيا للتخلص من السعال او الكحة الجافة بالاخص في الفترة هذه واعراض اخرى. خليكم معي للاخير وغتشوفوا نصائح كذلك مهمة، وكنشكركم بزاف على المتابعة. ما تنسونيش بلايك والبارطاج، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. غنبداو بسم الله على بركه الله بالمكونات ديال هاد الوصفه العجيبه والمشروب الخطير. كما كتشوفوا معايا يعني مكونات طبيعيه متوفره في كل بيت. بالنسبه لهاد المكونات هادو غنعطيكم مقادير يعني مضبوطه، كنتمنى انكم يعني ضبطوا المقادير. اول حاجه غنحتاجو هي الحليب كما كتشوفوا معايا، والمكون الثاني وهو الكركم او لا الخرقوم، يعني تكونوا طحنينو على يديكم او لا تديو العطار هكا وتوقفوا عليه تيطحنوا لكم. وبالنسبه للمكون الثالث اللي كنحتاجو كذلك وهو عرق سوس، راه دابا غنعطيكم بعض الفوائد العظيمه ديالهم، هما حطاهم في القناه، تقاسمت معكم عده فوائد اللي بغى يدخل لهم مرحبا به. وكذلك غنحتاجو 5 ديال العويدات ديال القرنفل. كما كتشوفوا القرنفل هو راه غني عن التعريف، له فوائد عظيمه بالنسبه للناس اللي تتخوفوا منه، راه ما كتفوتوش 5 7 الحبات. غادي ندوزو دابا للطريقه ديال التحضير ديال هذا المشروب هذا السحري، وغنقول لكم حتى شحال غتستعملوه من مره في اليوم. وكذلك غادي نزيدكم نصائح اخرى في اخر الفيديو. خليكم معايا وتكتشفوا كذلك اهم الفوائد ديال هاد الاعشاب اللي غنستعملوا دابا. غادي ندير هاد الحليب هذا في هاد الكاسرونه، غنديه فوق النار حتى غادي يوصل ليا لدرجه الغليان. دابا بعد ما ديتو فوق النار يعني غادي نعرفكم على بعض الفوائد ديال الكركم وديال كذلك عرق سوس. والمكون الاخير هو العسل. العسل تيبقى اختياري، من الاحسن انكم تحليو بالعسل باش يشربوا لكم الوليدات. بالنسبه للكركم، اهم الفوائد ديالو اللي خصكم تعرفوا عليه وعلاش كيحتوي يعني وفاش كيفيدنا، انه جيد لنزلات البرد. يعني ديما كنستعملوه فاش كيكون ضرب من البرد، في الحسوه، في اي حاجه في الحليب بحال هكا. يعني دخلوه في الاكل ديالكم بكثره، بالاخص فاش تكون فيكم هذا المشكل هذا ديال الكحه الجافه. وكذلك انه جيد حتى للرش، الناس اللي كيعطسوا وتسيل الانف، وحتى الناس اللي عندهم كذلك الاسهال، يعني رائع وتيقوي المناعه. اهم شيء فيه انه تيقوي المناعه. وللمزيد من الفوائد ديالو ما عليكم الا نخليكم الرابط في صندوق الوصف. غندوزو دابا باش تعرفوا على بعض الفوائد ديال هاد العرق سوس. كما غادي تشوفوا معايا كما شلنا دابا الفوائد ديال بعض الفوائد، ماشي كلهم، هو راه ما شاء الله يعني بزاف ديال الفوائد في هاد الكركم هذا. يعني حتى الا طيبتوا اي حاجه اي حسوه، ديروا واحد المعلقه صغيره ولا نص معلقه وخذوها، راه رائع للصدر ورائع بزاف هاد الفتره هذه بالاخص. دابا غتعرفوا معايا على بعض الفوائد ديال هاد العرق سوس، انه كذلك جيد ورائع وتيقوي حتى هو المناعه، يعني فعال. عطيو الوليدات غير هكا ياخذوه كيما كناخذوه زمان. وديروا حتى هو كما قلت لكم، اما المنقوع ديالو بالماء، اما ديروه مع الحليب، اما طحنوه حتى هو وديروه هكا مع شويه الماء سخون، راه فعال وزوين. حتى هو السعال الحاد يعني حتى هو جيد. وكذلك انه رائع لبحه الصوت والتهاب الحلق، يعني فعال سبحان الله. كذلك جيد لاصحاب الربو اللي عندهم ضيق التنفس، يعني عندهم ضيقه ما عليهم الا يستهلكوا هذا الرقصوص هذا، راه فعال. وللمزيد من الفوائد العظيمه ديالو غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف باش تعرفوا عليه اكثر. كتشوفوا معايا انا حيدت منه غير واحد شويه، ممكن انكم يعني تحيدوا هكا بالموس او لا تنجروه بهكا طحنوه في الطحانه، يعني الطحانه الكهربائيه فاش نطحنوا التوابل، وكتحصلوا على تحصلوا على المطحون ديالو، راه فعال. دابا غادي ندوزو باش نكملوا الوصفه ديالنا. بعد ما طاب دابا الحليب يعني وصل لدرجه الغليان، دابا غناخذ هاد العويدات هادو ديال هاد عرقسوس، وغناخذ هاد 5 د الحبات ديال القرنفل نغسلهم. دابا غنوضعهم في الكاس كما تشوفوا معايا، وغادي نغسل هاد الحبات وغادي نرجع نتلاقى معكم. يعني ضروري حتى يكون فيهم الغبار هكا. دابا بعد ما غسلتهم غنوضعهم حتى هما في الكاس، وغادي نجيب هاد الحليب ديالي اللي وصل لدرجه الغليان. يعني في الاخير حنا كنصفيو كلشي، ولكن من الاحسن انكم يعني ديروا هاد الحليب يكون طايب باش يعني هاد المكونات تعطي الفعاليه ديالها. يعني ما خصناش نغليوه فوق النار، غير الحليب اللي كيوصل لدرجه الغليان كنديروه في الكاس. بعد ما درت دابا الحليب غادي نجيب واحد المعلقه صغيره، يعني غير معلقه صغيره ما مملوءاش مزيان من الكركم،
لان الكاس ماشي كبير بزاف كما كتشوفوا معايا. معلقه صغيره من ملؤاش غادي نوضعها دابا في الكاس وغادي نخلط جيدا. وضروري ما تغطيو هذا الخليط هذا من 5 ل 10 دقائق مع دابا الحال سخون، يعني راه غيبقى دافي. وإلا خفتوه برد يعني فاش يكون الحال برد ضروري ما توضعوه في شي انيه فيها الماء طايب، يعني باش يبقى محافظ على درجه الحراره ديالو. دابا غادي نغطيه وفاش غادي دوز واحد 5 دقائق غادي نتلاقى معكم او 10 دقائق على الاقل، يعني باش يطلق المفعول ديالو مزيان. غادي نحليوه ديك الساعه بلا سل نصفيوه ونقول لكم الطريقه كيفاش تستعملوه. دابا يعني بعد ما خليت هاد المكونات تطلق واحد شويه، دابا جبت واحد الكاس اخر باش انني نصفي هاد العصير او هاد المشروب السحري كما كنسميه انا. يعني فعلا راه رائع بالاخص في هذه الفتره هذه، يعني الله يشافي الجميع. يعني الناس بزاف كيعانيو من هذا المشكل هذا. دابا غادي نصفي هذا المشروب هذا كما كتشوفوا معايا وغادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال العسل باش كما قلت لكم راه تنعطيو حتى للابناء ديالنا، يعني كنشربوه حنا راه طبيعي وغيفيدكم بزاف وغادي يحيد عليكم باذن الله هاد الكحه هذه اللي ما كنعرفوش. يعني الاسباب ديالها هي عندها اسباب كثيره، ممكن تجيكم غير من نزله البرد، اولا ممكن غنضيف دابا هاد المعلقه ديال العسل، اولا شي نعسو في شي كولوندير، اولا دوشتو خرجتو سخان ضربكم البرد، اولا شميتو شي حاجه، اولا كانت تاعت حساسيه، اولا يعني حتى في هاد الفتره هذه كثروا حتى من شربوا هكا الحليب اللبن كلوا الاجبان. يعني حتى هما كيسهلوا بالنسبه للناس اللي عندهم هذا المشكل هذا ديال هذا السعال الحاد او الكحه الناشفه. بالنسبه لدابا فاش يعني درت العسل كيفاش غتستعملوا هذا المشروب هذا، غادي تاخذوه صباح وعشيه. يعني غير حاولوا فاش تاخذوا هذا المشروب انكم تاخذوا واحد القسط ديال الراحه، يعني حتى في الفتره فاش تكونوا مرض ضروري مسكم ما تخلعوش، يعني خصكم ترتاحوا. رانا عطيتكم وصفات اخرين باذن الله للعلاج ديال هذا المرض هذا والاعراض، راه غتشوفوا باذن الله فيديوهات اللي قبل من هذا الفيديو هذا فعالين ومجربين عن تجربه. بالنسبه للوصفه اللي غادي تزيدوا على هذا المشروب هذا انكم كتدفيو يديكم، يعني فاش بغيتو تنعسوا في الليل دفيو يديكم هكا دهنوهم بزيت العود ودهنوا الصدر ديالكم والظهر ديالكم من اللور. الا كان شي حد اللي يدير لكم بحال هكا وتغطاو، يعني ضروري شربوا اي حاجه كانت سخونه شربوها. يعني بعدوا على الاشياء البارده في هذه الفتره نهائيا، بعدوا على الماء البارد، بعدوا على لي كلاص، بعدوا كاع على داكشي البارد. وديما في الليل دفيو الصدر ديالكم بهذه الطريقه ليكم والاطفال ديالكم كدهنوا بزيت العود كما قلت لكم. وكذلك انكم دائما يعني بعدوا على الحاجه اللي كترهقكم والسهر، نعسوا وشربوا الماء الكافي كذلك. فاش تبغيو تنعسوا دائما يعني خذوا واحد المعلقه ديال العسل اولا خلطوا العسل مع الزيت وشربوهم في الليل. وهذا المشروب هذا باذن الله يعني تاخذوه صباح وعشيه حتى تحسوا بتحسن، يعني فعال ومجرب. والوصفات كاع الطبيعيه ما عندكم ما تخافوا منها، غير ما تكثروش نهائيا في المقادير. دائما ديروا داكشي اللي تعطاكم، يعني مقادير تكون مضبوطه وامنه باذن الله. وكنتمنى الشفاء العاجل للجميع وهاد الوصفه باذن الله تفيدكم وتردوا لي كذلك في التعليق. هنا كيكون الفيديو ديالنا سهله. كنتمنى هاد الحصه تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم تكونوا استفدتوا باذن الله، وكنشكركم بزاف بزاف على المشاهده. ما تنساونيش بلي لايك اللي كيشجعوني، وكذلك تطلعوا الفيديو تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والحباب ديالكم باش فائده عامه وتديو الاجر باذن الله. وانتظروا الجديد ديالي والى حصه قادمه ان شاء الله مع وصفه جديده ونصيحه جديده مع خديجه، وشكرا على المتابعه.